السلام عليكم ومرحبا بكم وعلى سلامتكم في قناة أم أنفال. اليوم يا نهار الزرزيق والرغاوي، واش نحكي لكم؟ جبت لكم شوية كما قال الآخر روتين خفيف ظريف تاع نهار الأخر من كما نقولوا جمعة شعبان. يتعاد علينا إن شاء الله بالصحة والهنا، إن شاء الله يدخل علينا رمضان فاقدين ولا مفقودين. شوية زرزيق، شوية كما قال الاخر، شوية روتين خفيف. شفتكم بلي ما كنتش تفاعلوا بزاف مع القناة تاعي، قلت بالك الروتين هذايا يطلع لي شوية القناة. جبت لكم تاني شوية مشتريات تاع رمضان. على بالي بلي راني retard، ما كنتش رايحة نحطها، من بعد قلت دقيقة الاخرى قلت ولا غير نحطها لهم لعل وعسى يطلع لي هذا الفيديو ان شاء الله ويجيب لي نتيجة أفضل. هانا اليوم شوفوا راني مع العذراء تاعي مع بنتي أنفال، راهي دير معايا شوية nettoyage. هايلك لازم تكون حاضرة مع التزرزيق والميمان. هنايا الخرجة هذه تاع داري ديتكم شوية، درت لكم غير مقتطفات صغيورين، أن مع العلم أنه ما نحبش نحط داري وما نحبش نحط كما قال الآخر بزاف التفاصيل ديالها. قلت نحط لكم غير عفايس هكذا خفاف، بالك كما قلت لكم تعجبكم الروتينات. الا كنتوا تفاعلتوا معايا راني حنعود نحط هكا من داك روتينات خفاف ونقصروا فيهم شوية، نحطوا حكايات، نحكي لكم شوية حكايات على ايامات الزمان، على هادي وهادي. الا ما شفتش تفاعل حنغلق القناة تماما، هذه نديتها كما قال الاخر، ديتها خلاص، قاعدة في حياتي. قلت لما كاش هذا رمضان خلاص. هذه بنتي ال deuxième، ديما نقولها بنتي واسمها روزا، زيدوا عرفكم عليها. هاي ليك شوفوا الله يبارك قبايليه وعليها الكلام، انا نعيط لها غير القبايليه، الله غالب ما قدرتش. انا كملت الروتين تاعي تزرزيق وتفحفيح، فحفحنا الدنيا. هاي ليك درنا الله الله الروايح، نستقبلوا رمضان ان شاء الله بلهنا والخير. هادو غير شوية كما قال الاخر، غير شوية، الفال الزين. هاي لك قلت لكم مع العلم اني حنحط لكم غير هكا عفايس خفاف فقط، parce que ما نحبش نحط بزاف هكذايا لداري، ما نحبش نحطها في اليوتيوب. المهم هذايا البنات، تاع الزجاج والله غير هايل اكسيون، بزاف هايل، ينحي لكم ما يضبب لكم الزجاج ما والو. شوفوا مسحه زوج، شوفوا الله يبارك هذاك الزجاج تاعي كيفاش ولا يبرق. هاوليك هنا رحت درت لكم شوية مشتريات، ما حبيتش نحط لكم كلش والله يا البنات، حطيت غير عفايس خفاف فقط لكم. انا والله ما حبيت ندير هكذايا بزاف في les vidéos تاوعي. المهم هادو ما كنت شريتهم لرمضان. شوفوا درت فيها deux modèles، هاوليك كاين هكذا وكاين موديل ثاني، مكتوب رمضان كريم، يتباعوا 10,000 الوحدة. هادية ولا غير يا البنات، عندي شحال وانا نقول كل هاد العام نشريها، هاد العام نشريها، كتب المكتوب وهاد العام دخلت لداري. شوفوا الله يبارك هايلة، تزيد النص في الكوزينة تاعكم ولا في الصالون تاعكم ولا وين حبيتو تحطوها. انا حطيتها في الكوزينة، من بعد نوري لكم كيفاش شعلتها مع ال rideau، جات ما شاء الله. هاي لك الضو تاعها، شوفوا الله يبارك، surtout هكذايا مع العشية في السهرات تاعكم تشعلوها، والله يا البنات تزيد فيها النص، تواسي 60,000. هادوما تاني les verrines تاني كانوا عجبيني بزاف، يجوا فيهم تحليات بزاف شابين راقيين، جايين حابطين ما يرفدوش بزاف. تسمى لا كنتو عائلة ما شاء الله ترفد 6 يرفدوا فيها غير نص ريتله تاع الحليب. voilà هادي تاني ملعقة تاع الخشب، هادي كانوا حاطينها promotion يا البنات، المقله بزاف بزاف هايلة والله يا البنات ما تندموش كامل عليها. واحد يشري وحده كيما هادي ويحطها يلقاها كي الحسنة. كانوا دايرينها promotion normalement 170,000. هادي كذلك، من la marque، هادي تاع les épices تانيت كنت تاني شحنه عليهم، بصح باش جبت وحده ما خير من اللي كنت شحنه عليهم، الحق تاع ربي. voilà من la marque تاع BBF، la marque معروفة و la marque بزاف مليحة اللي ما تحولش. voilà كنت تعرفوها normalement la marque BBF معروفة في الماعن. هاي لك شوفوا يا البنات ما شاء الله، الله يبارك، ما عندي ما نقول فيها. اللي جبتها انا كاينه اللي فيها normalement تاع 24 وانا اللي جبتها تاع 12. voilà هاي لك شوفوها. ما شاء الله، الله يبارك، يعني بزاف بزاف شابه. هاي لك هنايا هذا ال chargeur تاعها، تتشارجاي عندها الاخرى كيما تاع التليفون، تتشارجا من تحت هذاك، هاد اللي تشعل وتطفي راهي تجي من تحت تشارجيها. هاي لك هنا كان ناقص لي شوية la charge، c'est pour ça كنت نداوس معاها باش تشعل لي. هاي لك شوفوا كيفاش تشعل يا البنات، ما شاء الله، يعني حاجة قمة في ال top، يعني صح la classe. كي تحطيها في الكوزينة تاعك تزيد لك النص فيها. هاي لك فيها تشعل، شوفوا هذه تشعل كامل بيضة voilà، ومن بعد تعاود تحبيها تشعل هكذا كامل صفرة، ولا تحبيها تشعل بيضة وصفرة، تسمى trait بيض trait صفر trait بيض trait صفر. شريتها 370,000 voilà، خلصناها 370 voilà. تعاودي طفيها عادي. لكم هنا كانت la batterie تاعها شوية ناقصه، كنت هداك وين جبتها. هاي لك شوفوا ما شاء الله، يعني حاجة ما عندي ما نقول فيها، بالطبع والشان. واحد كيما قال الاخر، هادو العفايس تاع الدوام يا تشقاي عليها تشريها بالطبع يا ما كان له. هادو ما les stores ولا ريدوات تاع الكوزينة، كنت يعني خيطتهم لي الام تاعي ربي يحفظها. خيطت لي deux modèles، شرات لي هكذا في ال noir وواحد في البيج، كانوا دايرينهم promotion يا البنات ما شاء الله، 25,000 المتر، والله العظيم غير يسكتوا الصغير. شوفوا شحال شابين. شوفوا انا بديت درت مع الاول في ال noir parce que كنت شوفوا شريت هذاك trois séries تاع الطابله في ال noir بال doré وكذا، كنت دايرة كلش في ال noir. هاوليك voilà، دخلت عليه ال doré باش ما يغمليش الكوزينة تاعي. هاوليك هادو وريت لكم كيفاش يعني خيطتهم لي ما شاء الله. وهذا الباج قلت نخليه لنهار العيد ان شاء الله الا حيانا ربي وكنا من الاحياء. voilà هاوليك هذا تاني بزاف شباب، شوفوا الموديل تاعو يهبل شباب بزاف، surtout دوك نوريه لكم معلق هكذايا في الطاقة. واش نقول لكم يا البنات، ربي يبارك. هاوليك هنا في الكوزينة شوفوه مع هذاك الضو ما شاء الله خرج الله يبارك. هاوليك هذا كانا تاني parce que انا عندي زوج توايقي، عندي الصغيرة وعندي الكبيرة. وحتى لهنا نقول لكم صحة رمضانكم، ينعاد علينا بالصحة والهنا، ان شاء الله تصوموه باحسن احوال يا رب العالمين. دمتم في رعاية الله وحفظه.